سكرة. هاي تلقي تلقي تلقي. سلام الله عليكم احبتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم في هذا الفيديو راح ندير لكم ماذا يوجد في حقيبتي. الحقيبة اللي هي تاع tous les jours، واش نقدر نهز معايا يوميا. Voilà هذه حقيبتي، هذا هو la couleur تاعها اللي هي جات blanc cassé وكبيره، وانا نحب الحقائب الكبار. فيها dessin كامل القدام، وعندها زوج مسكات، عندها هاد la ceinture الكبيرة وعندها هادو زوج. Voilà هكذا جاية. ومن لورا عندها الجيب الخلفي اللي هو محسوب في كامل الحقائب. كي نفتحها هكذا هذا هو شكلها. ما نديش معايا حوايج بزاف، ونبداو بسم الله على الكرارس تاعي واللي نديهم معايا للقرايه ولا للخدمة ولا لاي مكان. طبعا هذه فيها les stylos تاعي، ولا نقدر نهز فيها ثاني flash disque ولا voilà. وكاين ثاني porte-monnaie اللي هو نحط فيه les cartes ونحط فيه ثاني السوارد. قلنا الحقيبة هذه تاع المكياج. كون نعطي لكم واش فيها راح يكون الفيديو شوي طويل، راح يكون الفيديو شوية طويل. وليت اذا حابين تعرفوا واش فيها واش ندي معايا كتبوا لي في التعليقات. كاين هذه اللي سقساوني ليها بزاف البنات في الفيديو اللي درتو تاع 100 سبب اللي تجعلك تحب الشخص الثاني. هذو اسمهم bloc-notes، واي مكتبه تقدروا تشرحوا لهم ولا تدي لهم فوتو يقدروا يعطيوها لك. السعر تاعها ماشي غالي، بالك 8000. Voilà. و هذه بونبون ماليزيا، نظن انه البنات كامل عندهم. هذه تعجبني خاطر صغيرة ونقدر نديها معايا في كل مكان، en plus ريحتها قوية بزاف. بونبون ماليزيا يبالك 25 ولا 25000. و طبعا ال chewing-gum ندي فريدون، هذا لازم يكون معايا. Voilà هذا مكان. هنا عندي la crème تاع les mains، خاطر يدي يشيحون نشتي كل وقت وانا ندير في la crème. هذا مكان. هذا الجيب نحط فيه التليفون تاعي. طبعا دركا التليفون راني نصور به. وفي هذا الجيب حاطه les clés. Voilà les clés تاع الدار. وهذا هو الفيديو، ان شاء الله يا ربي نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة اذا ما كنتش مشتركين، والدعم ب j'aime او like اذا عجبكم الفيديو طبعا. واذا عندكم اقتراحات للفيديوهات الجاية اكتبوهم لي تحت في التعليق. وتهلاو في رواحكم، واني نحبكم بزاف، والى اللقاء.